شنو سبب تحطم الزجاج الأمامي للطائرة أثناء الطيران؟ يتحطم الزجاج الأمامي للطائرة أثناء الطيران بهذه الطريقة. زجاج نافذة الطيارة عبارة عن 3 طبقات، وإذا انكسرت الطبقة الخارجية فقط فما تعتبر خطر كبير على الطيارة. وبين هذه الطبقات، طبقات الزجاج، هناك مواد تحافظ على درجة حرارة الزجاج كلما ارتفعت الطائرة إلى الأعلى. فإذا صار في خلل في هذه المواد اللي تحافظ على درجة حرارة الزجاج يسبب إلى تحطم الزجاج بسبب البرودة العالية على ارتفاع العالي. فمجرد ما يحصل هذا الشيء أثناء الطيران وانت في الجو، لا تنصدم، فقط نزل سرعة الطيارة وتفادى الغيوم والأمطار، وأول ما تنزل بدل الزجاجة.